عمي على والديك، صدق تحكي انت؟ اخوي صدق تحكي؟ سيارة فاطمة الزهراء على اساس اطفي اللطميات. كان ما دام هيك، هاك هاي كروته وخلي اللطميات تفيدك. الف الحمد لله والشكر، الف الحمد لله والشكر. تأخرت عن المجلس، ماكو تكاتك. وقف يا ولد حبيبي، وقف يا ولد، تذكروا حبيبي. اي طبعا، غير على باب الله. اني وين توصل حبيبي؟ للأورفلي، حسينية الزهراء. اصعد حبيبي، اصعد. وشلون بدلة عليها. صديق كذب خويا، مشغل اغاني استشهاد السيدة الزهراء عليه السلام. اخوي والله تحيرون الواحد انتم، واحد يصعد وياي يشغل اغاني ما يقبل، واشغل لطميات ما يقبلون، شنو موضوعكم؟ خويا على كيفك، هسه احنا ايش قلنا لنا؟ غير جاي نصحك غير استشهاد. سلام الله عليك يا فاطمة الزهراء، لطميات لطميات، بعد ما حشغل اغاني، تدلل. حبيبي حسين حسين.